السلام عليكم، كل عام وأنتم بألف خير مشاهدينا متابعي برنامج فرات الخير. ها قد وصلنا إلى الموسم الثالث من هذا البرنامج والذي استمر بمحبتكم ودعمكم. نطل الآن عليكم من جبل دير الزور الذي سننطلق منه نحو أحياء مدينة دير الزور. سيكون لدينا بشكل يومي ثلاثة فائزين أو ثلاثة عوائل فائزة طيلة شهر رمضان المبارك في برنامج فرات الخير. نحييكم من عروس الفرات دير الزور. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ اعتذر عن المقاطعة. اهلا استاذ. شلونك؟ يعطيك العافية. الله يعطيك شلون العافية. الصحة؟ الاسم اهلا بالخير؟ استاذ. الاستاذ الاسم امير عليوي. امير. امير. شلونك امير؟ اهلا يعطيك استاذ. العافية. الله يعافيك شلونك؟ استاذ. استاذ قام اقرا الفاتحة على روح والدتي واقرا لها القران الكريم يومي بشكل مستمر. ارجع لوالدتي اقرا لها القران واطلع بشكل مستمر يومي استاذ اجيها. شو تشتغل امير؟ استاذ موظف انا. إيه. شلون الامور زينة؟ الحمد لله استاذ. شغل ثاني كذا؟ لا استاذ ما بي، بس على الراتب استاذ، ما عندي شغل ثاني. برنامج مسابقات امير، ما اريد اخذ من وقتك كثير. راح اسالك عن مواقع قريبه بالجامع الموجود هون، شكون اسمه؟ جامع خديجة. جامع خديجة، مو صح. هاي 100. شكرا هذا السؤال استاذ. الأول. الله السؤال يوفقك الثاني. استاذ. هذا الموقع شايفينه بالكاميرا. شكون اسمه هذا؟ هاي الاستاذ كلية العلوم مدينة جامعية. صح، المدينة السكن الجامعي صح. هاي 100 النوم. صار شكرا 100. استاذ. السؤال الاخير. امرني استاذ. شكرا لك. الموقع صحي قريب من منطقة المقابر؟ ايه استاذ. موجود على الكاميرا امامنا هون. موجود. خلف الكاميرا. مشفى الاسد استاذ. مشفى الاسد صح. وعندك سعد قوب استاذ. ممتاز امير اخوي. هاي جائزة السؤال الثالث. وجبة افطار من باباي، من مطعم باباي. أو شكرا فطائر باباي. استاذ، شكرا جزيل الله الشكر يخليك. لك. تقدر تتابع. الله يوفقك مبروك استاذ. والله يرحم الوالدة، وكل عام وانت بخير. وألف رمضان خير كريم. انت والكادر الاعلامي استاذ، الله جزيل يخليك. الشكر الله لك. يخليك. السلام عليكم. شلونك عم؟ هلا. شلون الصحة؟ بيت السلامة. هلا بيكم. ابو ايش؟ ابو محمد. ابو محمد. اي نعم. شلون عندك عيال يا عم محمد؟ والله عندي 26 ادمي انا. 26 ادمي. إيه، خمسة نسوان. اي الله والله. يبارك. اي بالله. 11 ولد و11 بنيه وثلاث نسوان. ومنو معك هسه بالبيت هون؟ بالبيت اخر وحده هاي الصغيرة. عدد النفر يعني؟ النفر 7 وانا وام 9. ظلت عندك بس الصغيرة. بس الصغيرة هذوك كل واحد هو امه خلاص، وخوات. كبروا حالهم. مجوزين كبار. إيه. الله الحمد يطول. لله رب. تشتغل عم؟ والله لا شغله ولا عم، قاعد والله قاعد بالبيت. يلا ولدي الله. شوي يعطوني من اول. مع قصور كيلوي. يلا عليك العافية. الله يعافيك. صايم. صايم والله. لا سهل. شكون اريد اعمل؟ لو اموت ما افطر ابدا. الله يقويك. اما العمر هذا وافطر يا الله عمي ما عيب، عيب علي. الله اي والله. احنا برنامج مسابقات. اي الله اسمه محييكم. فرات الخير. الله محييكم. عندنا مجموعة أسئلة. على عيني. إذا تجاوب عليها في جوائز مختلفة. على عيني والله. مدينة حسب. حدودية تقع في أقصى الشرق من دير الزور. العراق. لا مدينة حدودية، مو دولة. مو دولة على حدودنا. مدينة؟ مدينة في أقصى شرق دير الزور. مدينة البوكمال. بوكمال صح. شلون هاي؟ هاي الجائزة الأولى 100. 100,000. يا عيني عليك، بل الله. لسه طول بالك ما خلصنا. موقع أثري قرب مدينة البوكمال. هذا السؤال الثاني. ماري. آثار ماري صح. ايه. مبروك. عم هاي قسيمة شراء بإمكانك إنه تأخذ بها مجموعة من المواد الغذائية من أي صالة أنت تختارها، هي مقدمة من مؤسسة الشهيد. كثر خيركم يا أخي. السؤال الثالث. شلون همتك بالأسئلة؟ والله تمام؟ شوفت عينك. طيب. عمك ساعدنا. موقع أثري آخر، موقع أثري يقع على تلة مطلة على مدينة الميادين. ارحبا. قلعة رحبة. يا عيني عليك. هذا السؤال الأخير. يا سيدي كثر الله خيركم. هاي وجبة إفطار مقدمة من فطائر باباي. بإمكانك أيوة. بأي وقت تروح تستلم وجبة الإفطار. الله يعطيك وصحة العافية. وهنا على قلبك. وين هذا مكتوب يعني فطاير باباي بالقصور. وقسيمة الشراء من أي صالة؟ صالة سوريا للتجارة من مؤسسة الشهيد. مشكورين، الله يوفقكم. ومبلغ مالي والله يوفقكم يا شباب، يستر عليكم. شلون الوضع بالحميدية؟ تمام؟ زين الحمد لله. السلام عليكم. شلونك عم؟ اخبارك؟ خليك قاعد، خليك قاعد. اقعد اقعد استريح. شلونك؟ الحمد لله بخير. الحمد لله. شلون الامور؟ الحمد لله بخير. شو قاعد تعمل هون؟ والله قاعد اتفضل استنى المرأة تعال تروح تجيب فطور مشان الطوب. ايه الله يقويك. الله يسلمك. كل عام وانت بخير. وانت بخير. يوم 1 رمضان. لا الحمد لله. شلون همتك صاير؟ الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله، رمضان كريم. شكون عندك اولاد عم؟ 5 بنات وانا وامهم. 5 بنات ولا ولد؟ لا الحمد لله. ابو ايش يعني اقول لك؟ يقولوا لي ابو عمار. ابو عمار. ايه. الله يطعمك عمار ان شاء الله. الله يسلمك. برنامج مسابقات. الله يسلمك. مجموعة اسئلة اذا جاوبت عليها راح تربح معنا. بوجبات افطار ومشان ما نعني مع عمار. كم عام استمر حصار دير الزور؟ كم عام؟ كم سنة استمر حصار دير الزور؟ 3. 3 سنوات، 3 سنوات صح. هاي الجائزة الأولى مبلغ 100,000. الله يسلمك. السؤال الثاني عم، أشهر معلم بدير الزور. أشهر معلم بدير الزور. معلم؟ جسر معلق. صح. شو الجائزة الثانية يا إسحاق؟ 100 نور. الله يوفقك. لسه ما خلصنا، في عندنا السؤال الثاني. السؤال الثاني، كم عدد أعمدة أو ركائز أو دنقات بالعامي بالجسر المعلق؟ 4. 4 صح. شكون اسحاق؟ فروجة. هاي فروجة من البيك، وجبة افطار من البيك، من مطعم البيك، تروح تستلمها. الله يوفقك. ولسه ما خلصنا يا حجي. السوس من ايش ينصنع؟ من عرق السوس. من ايش؟ شنو هو المادة الأساسية بيه؟ السوس؟ ايه؟ الشجر. عشبة صح؟ وجبة افطار اليوم كون عيلتك كبيرة. إيه؟ من مطعم باباي. الله يوفقك. مبروك. السلام عليكم.